سكوت وانت بتكتم بولت اي وانت بتعمل نفسك حي وانت بتشحن لقمه قوتك سر سكوتك سر ده فين؟ سايق جنب دموع العين وانت رصيدك مليون ليه وانت وجودك يشبه موتك سر سكوتك لقمه الشيء تاجر ده تاجر دي وانت نزيفك في الميادين مهر بيعزف لحم خلودك سر سكوتك دمه رخيص كر وفر وعمر فطيس وانت افكار الغدر حديث مخلوق داخل لغز موضة سر سكوتك بيت كوابيس عهر وفكر وشغل ابليس وانت الواقف في الكواليس تكتو تندب تحت وجودك سر سكوتك خزي وعار مروي الدم ومية نار وانت بتحصد ليل ونهار فتنة بتحرق ارض مدودك سر سكوتك شبح الشام قتل وسحل وزرع الغام وانت بتسجد على الانغام امي بتندب شكل في عودك سر سكوتك نار بغداد ذبح وحرق وسلخ عباد وانت بتنشد لحن بلاد لسه بترزن حتى حدودك سر سكوتك شرق وغرب هفوا وشنوا عليك الحرب وانت بطولك وسط الضرب مدفون داخل قبر ميودك سر سكوتك صورة شك تكت اركن قلبك تك وانت قيودك ما بتنفك محبوس حتى بدم حدودك سر سكوتك نهضة سد سد بشرية قلبك سد وانت جروحك ما بتنسد مطعم حتى في عز سجودك سر سكوتك حمو ونم جرح بينزف ما بيتلم وخلق بيروع تشهد دم وخلق بتاعك لحم سكوتك سر سكوتك فقر وقهر كسر النفس وكسر الضهر وانت بتزرع طول الضهر تيجي الموجه وتحصد عودك سر سكوتك واقف خلف طابور العيش عايش دايم من خفافيش وبيستنى الدور وبيتمنى القطر يفوتك سر سكوتك قبض الشيل ركب الموجه وقال يا فكيل وانت لو عرفت قلبي عليك لساك كاتب سر سكوتك فضفض مره وقولها صريحه ان الصوره يا صاحبي ريحه ان قلوبنا وهي بتنبض لسه بتنبض نبضه جريحه ان جروحنا وهي بتنفض لسه بتنفض عار وفضيحه ان احلامنا وهي بترفض افضل مشي بخطوه كسيحه ان الطبقه اللي طبقتوها نفس النكهه ونفس الله